أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بالحق بشيرا ونذيرا وديان إلى الله تعالى وسراجا منيرا فقد قال الله تعالى في كلام مجيده وفي الفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صل عليهما وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد